رانا هنا عند البيرو تاع الشونج، هادو اللي يبدلوا دراهم، اللي يبدلوا العملات، غادي ندخلوا عندهم ونشوفوا. Bonjour. Oui, bonjour. Est-ce que vous faites le change de dinar algérien? Ah non, on ne fait pas le dinar algérien. Pourquoi? Ah, je sais pas, on n'a pas dans la liste. Vous faites le dinar tunisien? Dinar tunisien, oui. Oui, et le dirham marocain? Oui, aussi. Que le dinar. En Algérie, vous avez pas. Ouais. Merci beaucoup. Bonne journée à vous. كيما شفتوا خوتي يديروا كاع الشونج تاع كاع الماني، كاع الدراهم تاع العالم، حتى الدينار التونسي والدينار ولا الدرهم المغربي. بصح الدينار الجزائري غير معترف به. هذه باش تفهموا، باش تعرفوا المكانه تاع الدينار الجزائري وين راهي واصله في العالم، في البلدان المتطوره، باللي ما عندهاش قيمه، ما كانش قيمه، ما كانش، ما اكزيستيش، لا ما كاينش. غير باش تفهموا خوتنا، باش تكون عندكم معلومه، باش ما يغلطوكمش، راك فاهمني؟ باش ماشي يقول لكم باللي حنا هما الطوب وحنا هما اللي يخافوا منا.